واحد النصيحة لخوتي وخواتاتي، كبير صغير كما بغيتي تكون، مجوج ما مجوج، بنت دري، اي واحد خصو يسمع لهذا الفيديو. هذا الفيديو ليكم نتوما بالذات اخوتي اللي تتغلطوا واحد الغلط اللي راه العواقب ديالو راه ما كتصوروهمش. المهم اخوتي، باش بلا ما ندخل ونخرج معكم في الهضره، هذا الفيديو هذا دايرو على هذاك اللي تيمشي في السا بلا ما نكملها، ولا يمشي ينعس مع شي وحده، ولا واحد يمشي ولا وحده تمشي تنعس مع واحد وماكش عارفوش. هنا في كاين المشكل اخوتي. علاش؟ حيت المرض داير اخوتي. المهم انا نعاود لكم واحد القصة باختصار باش تفهموا انا علاش نهضر. انا كانت اتصلت بي واحد البنت البارح، قالت لي شنو كاين شنو كاين، وفايت déjà طايح في نفس هاد الحاله، جاتني عاوتاني، ولاني قلت اجي نوصل هذا ال message لخوتي باش يستافدوا منه وما يتقولوا حتى شي واحد، سوا دري سوا بنت سوا راجل، المهم اي حاجه، كبير صغير مجوج ما مجوج، سمع لهذا الفيديو. هذا الفيديو تيخصكم نتوما عاد تسمعوا هاد القصة باش تفهموا شنو كاين. المهم خوتي، قلت لكم ملي صونات لي هاد البنت هادي، قلت لي انا عييت ما نصبر، خصني نقول واحد الهضرة هادي، على الاقل ماشي انا درت واحد الذنب نكفر على ذنبي نوصل واحد ال message باش ما يتقلبوش واحد اخرين. المهم ما علينا اخوتي، واحد البنت تيشبع يومين واحد الدري ولد حومته. قلت لي هاد البنت انا زوين، هذه اول حاجة. من ناحية ديال ال forme، forme عندها زوينه، البنت نقية محليه في راسها وكل شيء. المهم هذيك البنت كيقول كي قالت لي اللي كيشوفني كنضربو على الشعب، اللي شو تنعجبو. المهم اخوتي، قلت لك قالت لي واحد الدري ولد حومتي يوميا تيتبعني، يوميا تيتبعني، يوميا تيتبعني، تيتبعني في الحومه. انا ما تنبغيش نهضر. واحد النهار هو يجي فيا بالصدفة واحد البلاصة ووقفني، وقفت قلت له مالك اخويا شنو بغيتي؟ قال لها بالرجوله داكشي اللي شديري مع البراني انا مالي وكذا، بقى عليها هو داك البراني باش حسن مني، خبز الدار ما ياكلوش البراني، راك عارف الهضرة. قلت له راه شنو بغيتي نهضر معاك، بغيتي تهضر معايا يلا ريحو في شي كافي، وديك الساعة نعاود خويا ونهضروا. لا انا ما خوكش كذا، فهمتي، انا راك عارف انا داك الرد ديال الفعل. قالت له ماشي مشكل يلا نعاود لك ونهضروا، هذيك الساعة تفهمنا نمشيو. وقال لي شحال ما طلبتي نعطيك، وهذاك لا يمشي معاه باش حسن مني انا وبدا عليه بق بق. قلت له اسمع ليا يلا نجلسوا تعرف شنو كاين. قلت له باش نجيب لك من الاخر، انت ولد حومتي ما بغيتش نقولك. قال لي كيفاش؟ قلت له انا مريض هز المرض. تسمعوني يا الاخوان، سطروا لي على هذه الكلمة ديال المرض، سطروا لي على هذه الكلمة ديال المرض. مريضه بالمرض الخايب الاخوان. هذا المرض شهادة جبين هي عن طريق ديال الجي، بلا ما نكمل حيت غيضربوا لي الفيديو، حنا باقي ما فكيناش المشكل، ما بغيناش نلقوا شي كلمة ماشي هي هذه. قلت له انا مرضت، قلت له ما نكذبش عليك، خلي شي واحد اخر براني تالا قولبشو، اما انت ولد حومتي نخرج ندخل نشوفك، ونهار تحس انت المرض معايا فهمتيني، نبقى نشوفك ديما هادي ما هادي، ما عجبنيش الحال. فاش بقيت نهضر معاه قلت له وهذاك الشيء اللي مثلا ديري مع البراني محشومه، قلت لي انا عاد عقت وعقت معطلة. قلت لهم المهم انا بغيت نوصل هذا ال message ديال هذيك البنت اللي تتشي مثلا عند واحد اخر ما كتعرفوش، ولا هذاك عاوتاني اللي كيمشي عند واحد اخر ما تعرفهاش. خوتي ما يغركمش الزين، ما يغركمش المظاهر، ما يغركمش شنو كي دايرة من برا، ما تبانش كنقيات تشعل تقول صافي راه هنا نبات. خوتي المرض راه ما تيبانش، ما تيبانش، تقول في اي لحظة. لهذا خوتي نتفادى هذيك المسالة ديال انني نمشي عند شي وحده ولا شي واحد. اختي مازال ما مجوجه الصبري، دابا يجيب لك ربي من يسترك. اختي انتي تابع هذاك الطريق الله يعفو لك. حاجة وحده اللي نقدر نقول لك اختي، دعي ربي وصلي وضربي شمارو، اقسم بالله اختي ربي غادي يزاجيك. اما لو بقيتي غادي في هذاك الطريق ما غادي تصوري والو من غير انك غتجيبها في صحتك. خويا انت مجوج تكمش، كاين شي حاجة سميتها برا. علاش؟ حيت لا مرتيهاش عادي مرتك ما عندها حتى شي ذنب في هادشي. خويا باقي ما مجوج ما والو، ننصحك واحد النصيحة، سير كون راسك تجوج خويا، شي حاجة سميتها الزنقة بعد منها. خوتي هاد الهضرة اللي تنقول لكم، عارف شحال من واحد ينقاز يبقى عليا سير نصح راسك هذاك الشيء اللي كدير انت ما مزيانش. خويا انا عارف شنو ندير، تنتحمل مسؤوليتي. انا وصلتني واحد المعلومة بغيت نوصلها لك انت ولغيرك ولواحد اخر ولواحد اخر. علاش قادر نوصل نوصل، ما قادرش ارجع للور نربع يدي. انا الحمد لله ما تندير حتى شي حاجة تعصي سيدي ربي. انا غادي معكم وهذاك، ما تندير حتى شي حاجة خايبه، ما تنسرق، ما تندير حتى شي حاجه، حتى الفساد ما تنفسد، ما تندير والو. À l'époque وعايش بخير الحمد لله، واكل شارب ناعس، المهم هو هذاك. لهذا خوتي الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين اللي تيدير هذا الشيء هذا، الله يرحم لكم الوالدين، بعدوا من هادشي. علاش؟ انا راه قلت لكم شنو العواقب، بالخصوص شي وحده ولا واحد ما كتعرفيش، ما تبانش لك الفلوس تقول صافي راه انا نبي، راه اليوم كتكون حلوة غدا حلوة غدا حلوه، كتبقى غادا وتتمرارتك تولي مرة، راه تبدا بسهله ماشي شي حاجة كتقول صافي كدا هادي انا طنطا وكتولي مقول بلاش. خوتي انا ما نكذبش عليكم، هذا الفيديو هذا والله تانتوما باش تعرفوا واحد الحاجه، اقسم بالله وربي شهاد لي غادي للخدمة دابا وقلت نصور هذا الفيديو باش نلوحوا لكم. ها انتم اخوتي انا نوقف وتشوف السروال ديال الخدمه، ها هو، ها انتم، ها باش تعرفوا شنو كاين. هذا السروال ديال الخدمة اخوتي، ها هو الجيب ديالو وكذا. انا غادي للخدمة يلا فايق، عندي 12 ساعة وكاك ما قدرتش نصبر باش نخبي عليكم هاد المعلومه. ها انتم هاد الجاكيطه يلا لبستها انا، ها باش نوصل لي هاد القبيه يلا لبستها باش نوصل لخوتي واحد ال message. انايا خدام دابا 12 ساعه، تنخرج دابا من دابا في العشيه، منيش من 5 ديال العشية تنجي حتى 7 ديال الصباح، وما بغيتش نخبي هاد المعلومه. علاش؟ حيت كاين خوتي كيتسناو هاد ال message هذا، تنتمنى من الله تكون الرسالة ديالو وصلات بسلاسة وهي هذيك وفهموها. اللي بغى يفهمها هي هذيك، اللي مبغاش يفهمها هي هذيك، ما عندي ما ندير. المهم انا حاجة وحده اللي نقول لكم هي انني ما قصرتش، واش نبغي نقول لكم شكرا بزاف اخوتي هذوك اللي تدعموني، شكرا بزاف هذوك الناس اللي بانوا فوق الشده. المهم الحمد لله انا دابا في دارنا، ما بتش يومين في الدار، وفي نفس الوقت ما كنتش بايت في الزنقة ولا شي بلاصه، كنت بايت مع الخوادريه الليل العلم، وماشي شي سوء تفاهم. انا باش ما نهزش شوكة الوالد خرجت من الدار، انا باش ما نقلقوش ولا ندابز معاه بلا ما نبقى نتراد معاه، هو كان مغير انا غيرت الجو. دابا الحمد لله كلشي هو هذاك، المياه رجعت لمجاريها، وباقي عندي لكم واحد الفيديو اخر تسناو مورا هذا ان شاء الله بنفس القبيه على هادشي ديال الوالدين. وكنبغي نقول لكم تحياتي ثم تحياتي.